الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله. هيدي إن شاء الله تبارك وتعالى غنلقاو 11 اللقاءات الرمضانية بعنوان أحكام الصيام. ان شاء الله تبارك وتعالى نرى نكمل في الاحكام اللي نبدا الدرس الاول هو الدرس ويسين لقاء ويسين غير الاحكام الصيام اللي فنسوال الاحكام رمضان وفق المذهب المالكي. يمكن لي كان المذهب المالكي، وكان نعاود الفرائض اللي نبدر الصيام ان الفرض زورن ايجات النيه. الفرض زور نيجات النية يمكن لي سنا لابد كريجات العمل قستلي انت كل يزور كريجات العمل لابد اتق النية خالصة لله. اذن انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. كريجات العمل يطف النية يقيس الفرض يقيس النية الفرض زور النية رمضان يقيس الفرض اتيلي يغريكشم رمضان النية إسرة زمت أيورن رمضان. إذا نبدوس الفرائض نساول في السنان، نساول في المستحبات المفسدات زي اللي غيهن الحال يختنسكر رمضان المعفوات. الفرائض إيجاكيس كتسنى النيت لابد أن نوو غلول رمضان إسرى نزوم رمضان كلت الوقت أن نتنوو النية أرتنزور رمضان يمكن لي تزور إكريجة العمل. إذا لابد أن النية أجسنجا يسرى نظم لله سبحانه وتعالى الكيفية المشروعة اللي سفلان غيفرض ربي أيورن رمضان من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. نحفظ البطن الشهوتي البطني والفرجي بنية أن تقرب ربي سبحانه وتعالى بنية التقرب إلى الله سبحانه وتعالى. إذن هذا هو الفرض زور والسينيقات أنا الزوم الوقت اللي غيتوسمى أوزوم التيقان من يغدي غلي الفجر عارض نتصدر تفوكت. إذن أوزوم يتسمات يغيظوم الإنسان من يغدي غلي الفجر عارض نتصدر تفوكت. الوقتان يتسمان يتسمان صيام ويور رمضان. إذا لابد الوقت الصيام التيقان يغدي غلي الفجر أرض نتصدر تفوكت. إيكاكيس الفرائض الصيام أنامز نسكسا كل ما يكشمن تقايتنخ كل ما يتقزن تقايتنخ هاني غنظوم إخصا أدوري لي كرا الحاجة أتقيس تقايتنخ. إذا الإنسان واللي يظوم هاتيقا في اللاس الواجب أي سكسا تقايتنس أوري كرا الحاجة اللي نشتا زي اللي نسا. كذلك يقال الفرائض نظوم أجورتي لي العلاقة الجماع اللي تلين اللي قال العلاقة الشرعية غير ورقاز تمغارت الوقت اللي يزوم ورقاز ولا ورقاز ولا تمغارت يواجب فلاس باش يصحو وزومنس باش يقستو حقق الفرائض. أجورتي لي العلاقة اللي تلين غيرتسن. إذا غنشكد ميتيني الجماع أو ريلي باش يلي نحقيق الفرض الفرائض أوزوم. كذلك المني أمان الإنسان ولا تمغارت أجور تفوق الإنسان ورقاز ولا تمغارت غانش كان واجب باش نكمل الفرائض نظم الصيام. كذلك يقال الفرائض نظم أجور نسجيل أن ترارا أو نسكر إراران لأن الإنسان اللي سكر نيراران أريد تنقض يعني أراسي تدو أريس خسر أوزوم يخصها تدي قضو النهارا اللي غيسكر كان شكون تان أي سيقيل يترارا. أما واللي ميدوش كان يراران وراكوات نسيقيل هكاكنس كان فلاس هكاك فوق نيراران هنو ورقيس اللي والو بلا إغيس يوري كرا تقايتنس يقيز يوري تزيان أردي ترارا النهارا اللي غاس يوقع غانشكان. إذن يقال الفرائض نظوم أدور نسيقيل يراران أتنور نسكار أدور نتقاض أضاد تقايتنا باش نترارا. المهمة ورت نسيقيل غانشكاد يقال الفرائض نظم يغنماتي السنان المسائل اللي قانين السنان
النظوم إيجات إخصاء أنسكر قيام الليل، يعني نتظلى ما تيسر، سواء عند الإمام المسجد غيتظلى التراويح المسجد، ولا اللي غنتظلى تقمون. إذا غنتظلى يغي الحال رمضان، يخص الإنسان لابد يقى السنن اللي ذي الرسول صلى الله عليه وسلم حيون الصحابة هو أي اللي نتظلى الليالي من رمضان، أي سكر بنادم السنة القيام. لا بد المسألة وخا ورتقي الفرائض هنتقى رمضان تقى تعلق الليالي من رمضان المباركة. كذلك أنشط السحور أرتنتوخر قبل الدغل الفجر، هن الماكليان اللي نسكار وخا بما تيسر سيلا غير تيسر يقيت السنة مقر اللي اختل البركة اللي يقيس الخير الفضل الأجر يقود الاتباع من الرسول صلى الله عليه وسلم، يقى السنة يقى تغرس من الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا الماكلة السحور دا توخر أتي اللي قبل الفجر هني يقى السنة. كذلك نسكر العمرة غير تيسر، نسكر العمرة هاتي يفولكي يقى السنة. كذلك نحفظ الجوارح كل ما ورحلين أو رنسالة قار غلا قوانا ولا لا فعلنا. كذلك أنسكر الاعتكاف غمرا وسان قرانين رمضان أندوس مزقيدة أرقس نسكر الاعتكاف. كذلك أنسحروا الفطور، أشكو أنسحروا الفطور دان أنسكروا أنوخر السحور نسحروا الفطور إيجا السنة الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا بنادم ما يسكسا يغيتيو حقاق يسنتظر تافوك تيسر بي أي فطر أدوري الزاي باش يحقق السنة من الرسول صلى الله عليه وسلم. كذلك يوخر أو يسحر أي يوخر الماكلة السحور أرد يقرب الفجر أرد دوري غاما بلا ما يدرس. إذا كان يخسر يسكسا الإنسان أريد تحيو السنان من الرسول صلى الله عليه وسلم، أريد تتبع الرسول صلى الله عليه وسلم، أريد تتلي الأجر تتواب. كان يقال الصيام السنان الصيام نمتي. كذلك سيلي فولكين كذلك الصيام قال المستحبات يقال أن تحيو ليلة القدر غنشكن يقال اللي يستواب الأجر. كذلك نسكر الوتر سيلي سنتفطر يغنفطر سيقاين يغد أمان يغوري اللي بلامان أرقس نسكر الوتر يان يخكراض وهكذا. إذا غنكاد الوتراد دا تسكر الرسول صلى الله عليه وسلم يفولكي التقيس نتابعها باش الدرنيلي لأجر التواب. كذلك يسيكت بنادم غير الإحسان أي سيكت الصدقة. كذلك أي عمر لو قات نزدي كان ربي أري يقرأ القرآن الكريم أري تركع بلا الفرض على براء الفرض يود الإنسان الفرض خصو يزيد الركعات غيض ولا زال يسيكت الدعاء يسيكت الذكر يسيكت القراءة القرآن الكريم. يغرى يفطر أريتني ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. يعني الدلهيف يعني سوان زغران الإنسان العروقنس يتبتاس الأجر. الدعاء ديك صحيح يورد في الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا أنت تدعو أخرى الوقت أرنت تدعو كذلك الوقت اللي نفطر. كذلك نجدد النية قال المستحبات اللي فولكينين كرايقة النهار وريقي الفرض واشكون نوايا دلي نياد الفرائض الصيام إيجات أنو رمضان يسكولو راه تنظم. ولكن قال المستحبات يفولكي الفقه المالكي يفولكي كرايقة النهار أراس نتنوى، يعني إذا تنتنوى غير القلب نغ نوى يصرى نظم أم كان نيجان النيت نصرى تظمت هو اختيت النيت سل قلبنك بلا كواتيتيني سيلسنك أم كادي كاع المستحبات. إذا نبدر الفرائض نبدر السنن نبدر المستحبات نرى نبدر المفسدات، يعني المسائل اللي تفسدنين أوزون. المفسدات النواقض اللي تناقضنين الفرائض اللي نبدر أي اللي تفسد نظم وانا يظن أرجاز ولا تمغارت إيجاكيس يزيكس بنادم كرا تقايتنت يعني كلي سنا يغوريك زيات يغنسكسا أوريك زيات تقايتنخ هان أريد تصحو أوزومن غاري تقام كان غير الفرائض يغيك زكرة تقايتنخ أريد تفسد أريد تبطل أوزومن غرسولي اللي وزوم لأنه يخصوريك زكرة تقايت. كذلك ممكن لي سنا اختلال العلاقة نقرور قصد تمغارت ما يسمى بالجماع.
يختل العلاقات اللي كان شرعيه قالوا ركاز نهار رمضان رمضان نس اريد تفسد يعني كذا اريد تفسد رمضان يعني لا يعني قيس وقعه واللي يزوم هتا راه تفسد اوزوم كذلك يقيس فوق المني كذلك يغا الترارا يغا يسكاري راني غاتني سكار واخا ورورين تقيت واخا يسورورين تقيت الانسان اللي سجلني الترارا ارتني سكار باش الترارا هن وانا تفسد وزومنز هن فرائض ورسول درس الصحيح يعني درس النواقض يوقعان غيان الناقض النواقض اللي اسفساد اريس خسار رمضان واللي اسراران هن وان خصت ايرار النهار وفق المذهب الفقه المذهب المالكي كذلك واللي النران واللي ميدوش كان يراران ولكن يوري قيس نكرا يقز تقايتنس واخا وراتني سجل ولكن يوري قيس نكرا يقز تقايت اذا وان اتي فسداس وزوم خصات ايرار نهارا اذا الا دار واللي سجلني راران هن وانا اريد تفسد اريد تبطال وزومنس الا دار واللي ميدوش كان ولكن يرورا يقيس نكرا تقايت يقز نكرا تقايتنس اريد الترارا النهار اما يغدوش كان يراران فوق ورقيس يوري والو تقايتنخ ورقيس يقز والو تقايتنخ هنور فلان غير اللي والو وزومن غاتي صحى يقيس النواقض الصيام الانسان اللي والعياذ بالله واللي تيني الكراغ الاقوال الافعال اللي تسفغ الاسلام رانا كلي نسن ازدا مسلم يغيقا مسلم يخصها يشبر المسائل يسكسس المسائل يغدا يسان المسائل اللي تسفغنين غير الاسلام لانت المسائل شقانين قوتنين اللي تاوينين واللي كان مسلم ارجي فوق الاسلام ورسول يقا مسلم اذا يكون بنادم على بال او تلعب سيد اللي قال المقدس اللي قال الثوابت مقورنين الاسلام ان قيس نتور يوقع يقدر اردي يسكر الاسلام اردي يسكر كان الفعل يغدي نكرا ووال اللي تسفق الاسلام الوقت اللي غيظوم هالنظوم صار تبطال اريد تبطال الدين كله يخصها تدغ يوريز دار ربي يتوب يعاود داغ الشهاده يقداغ مسلم يبدو دا غير التظم اذا غنكاد يتيو حساب النواقض الصيام اي اللي يتبطال اوزوم اللي انتظم كذلك الوقت اللي ديوشكا العاده الشهريه الحيض كذلك النفاس اذا من وراو الوقت اللي ديوشكان يتمغارين تمغارت نامي ديوشكا واخا تظم الوقت اللي يزديوشكا الحيض يغدوشكا يزد النفاس هان تبطال اوزومنز هان رسول يتقاما اوزومنز هاني النهران وردرس اللي يغلمتي سيلي غيهنا الحال مع فوات نظوم ارنتفا المسائل كانت المسائل اللي غيهنا الحال يغنى يختنتا كنسكر يغنى قيسنت نوقعه هن يهنا قيسنت الحال يختنت نسكر يهنا قيسنت الحال يجوز اتنسكر يقيس مثلا يغدوفا الانسان ينس تلافلاس الجنابه يعني تلافلاس الجنابه قبل ورتا يزوم تلا درس الجنابه لا درس سبب الجنابه قبل ورتا ديغلي الفجر ولكن يقن اللي غادي نكرغ النهار يكتيد يزدرس تلا الجنابه استطفار لوضوم قرن طهاره مقرن يزوم هالنظومنس هنا الحال يعني ورات توتر غنشكن فوزوم يعني خصها يتوضا يزل اذا الانسان يمكن ايقن غيض وردفاق غيتصنص وردفاق اللي غيزري الفجر يفديا كايونس يتفارت يتوضا لوضوم قرن هالنظومنس هنورات يوقع والو اذا نريد توتر غنشكن الجنبيان ورات توتر فوزومنس يخصات غير يتوضا يزل وزوم هاتي ورتيا والو كذلك الانسان اللي اختقيتنا غي غاتنسلقاي تيلو فاز اللي اختقيتنا ولا اللي امان اللي تيلين غيمين يختنسلقي هاتي ورقسني اللي والو كذلك يغدوش كيكرا الحشره يكشما اختقيتنا ولا كرا الغبره اللي دارن غير تيلين غير اللي غنتخدم سواء تقاتينو قرن ولا تقاتينو قدرور ولا يمكن نتراتكت كذلك واللي دارت لا الضيقه واللي دار لا الربو الا دارت المرض نتورين اري استعمال البخاخ اللي سيتسرح تورينس هنغني فلاسي شقا النهار يعني لابد انا يستعمل هاتي داتي استعمال يغور فلاسي شقي الحال ورتي زير الحال باهره هاتري تكر غي دارتي استعمال غاتي تزير الحال زال رمضان ري الطازوم هاتي واخا تستعمل ورقيسي اللي والو
اذا المسائل كاع اللي غيهنا الحال يخت انت كنسكر ولا يخص خسرنت ولا يخت تاثرنت غوزو منخ. كذلك تسمي مكنا ثلاث تسمي اللي نتقا الدواء هان كل ما يقات تسمي دا تنتقا بلا يتسمي اللي ميتينين تسمي لإبراء التغذية تي الماكلة تسمى غدار الطبيب ولا استتقا كتيني تقاتي الماكلة ارتي تقاني يوماضون باش يقوو زوني الشا يعني زوناني تشتا الماكلة تتقان غل بلاصة الماكلة حتى دا يسخسر رمضان. اما كله تسمي واللي نتقا طبية اللي كله نستعمل خريقات الامراض هن يجوز نستعمل ورقيس اللي والو بلا تاللي ميتسمى التغذية. كذلك غنستعمل نسير دا يمين نسير دو خسانخ سكر الوسائل اللي سكلو يقيس السواك العود الاراك يقيس الفرشة اللي لسان السير زيمينخ هني ناقص الحال وخاص نستعمل وخاص نتحكا وخسانخ. اذا غنشكات كله ايكا المعفوات يعني المسائل اللي غيهنا الحال ورا خسارة رمضان كانت المسائل اللي يجوز نتنتي يستعمل الانسان يخنتي يحتاجها يستعمل انت. اذا غنشكاد اللي غنبدر الفرائض نبدر السنن نبدر المستحبات نبدر كذلك المفسدات اي اللي تفسدن وزمنخ المعفوات غنشكاد سير نكمل الدرس دوي السين غنشكاد الفقه هذه قال الفقه المالكي فيما يتعلق بالصيام. وإلى لقاء آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.